السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القدر الذي ركز فيه الإسلام على تعليمه التحلي بالأخلاق العالية والصفات الحسنة في كل مناسبة في البيوت وفي المجتمع، وما علمه من إظهار الأخلاق الفاضلة على جميع الأصعدة أمام الأحباب والأغيار، وعدم إهمال أي جانب أخلاقي مهما صغر، لم يبينه أي دين آخر بهذا التفصيل. ولكن من سوء حظ المسلمين أنهم يعدون عموما في الدرجة السفلى من هذه الناحية، ويطعن فيهم غير المسلمين لأن أعمالهم تنافي هذا التعليم. إن النبي صلى الله عليه وسلم علم أمته بأسوته وبوصاياه المتكررة في مختلف المناسبات أن يضربوا أمثلة عليا للأخلاق. المسلمون يدعون عموما حب الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن عملهم بأقواله وبسنته صلى الله عليه وسلم شبه معدوم. ولقد أرسل الله تعالى المسيح الموعود عليه السلام نظرا إلى حالة المسلمين هذه، ولكنهم ينكرون التوجه إليه، بل بلغ بعضهم في المعارضة منتهاهم في بعض الأماكن أو في بعض البلدان، ويستخدمون ضد المسيح الموعود عليه السلام وأتباعه لسانا بذيئا وسيئا وفاحشا للغاية، لا يستخدمه حتى شخص منحط أخلاقي، ودونك أن يظهروا أخلاقا بسيطة، وهم يلقون جزاءه أيضا، بحيث يطعن فيهم غير المسلمين في كل مكان في الدنيا. إن حالة المسلمين هذه ينبغي أن توجهنا نحن الأحمديين إلى أن نسعى كل السعي للتحلي بالأخلاق العالية، ونبذل جميع قدراتنا للتخلق بالأخلاق الحسنة التي علمنا إياها الإسلام، وضرب النبي صلى الله عليه وسلم أمثلتها أو أوصى بها بطريقة ما، وإلا لا فائدة لأن نكون أو نسمي أنفسنا أحمديين.
إن بالأحرى لو نظرنا إلى عمل الرسول صلى الله عليه وسلم لتراءت لنا نماذج مدهشة، ولو نظرنا إلى حالات بيوته لتبين لنا أنه تارة يبدي استياءه من سخرية إحدى زوجاته من قصر قامة زوجة أخرى له، لأنه ينبغي ألا تجرح عواطف أي إنسان، وتارة أخرى ينصح إحداهن بأنه لا يجوز إظهار استياء أبدا مما تفعل زوجة أخرى، وتارة أخرى ينصح الأطفال من أجل رفع أخلاقهم بأن لا يضيعوا ثمار أشجار الناس برمي الأحجار عليها. وقال لطفل مرة: إن كنت تشعر بجوع شديد لا يحتمل فيمكنك أن تأكل من تمر ناضج وقع تحت الشجر. وإلى جانب هذا نصحه بأنه الأفضل أن أدعو لك أن لا تضطر لتأكل تمرا وقع على الأرض، وأن يهيئ الله تعالى لك أسباب الرزق دوما. وبهذا الدعاء وجه النبي صلى الله عليه وسلم الطفل إلى أن يرجع إلى الله تعالى لتحقيق حاجاته بدلا من أن يأكل من أموال الناس بطرق غير شرعية. صحيح أن في بعض الحالات يجوز أكل مثل هذه الأشياء الزائدة الواقعة على الأرض، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم علم التحلي بأعلى الأخلاق، وذلك حسنة في حد ذاته. ثم قال صلى الله عليه وسلم لطفل كان يأكل بسرعة وكانت يده تطيش في الصحفة هنا وهناك: سم الله أولا وكل بيمينك وكل مما يليك. صحيح البخاري كتاب الأطعمة. فينبغي تربية الأولاد بأسلوب ينشئ فيهم أخلاقا عالية حين يكبرون. ثم الكذب ذنب والصدق حسنة وخلق حسن. أسدى النبي صلى الله عليه وسلم نصيحة لترسيخه في قلب الأطفال منذ الصغر. روى أحد الصحابة حادثا من زمن طفولته فقال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتنا، وأنا لكوني صبيا ذهبت أخرج من البيت بعد قليل لألعب والرسول موجود. فقالت لي أمي لتمنعني من الابتعاد عن هذا الجو المبارك: تعال أعطيك شيئا. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما أردت أن تعطيه؟ قالت أمي: أعطيه تمرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنك لو لم تفعلي وقلت ذلك لمجرد منع الولد لكتبت عليك كذبة. وبذلك نشأت في ذلك الطفل أهمية الصدق والكراهية للكذب في صغره، لذلك تذكر هذا الشيء حتى كبر وذكره، لأن أهمية الصدق كانت قد رسخت في قلبه. ذات مرة قال صلى الله عليه وسلم لشخص: إن كنت لا تستطيع أن تترك جميع السيئات فعليك أن تتخلى عن سيئة واحدة على الأقل، وهي الكذب. والآن نرى هذا المسلمون في هذه الأيام يتجنبون الكذب بهذه الدقة
ويتمسكون بالصدق، بل يجب أن نفحص أنفسنا أيضا، هل نبلغ هذا المستوى أم لا؟ جاء في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو ينبئ بالكبائر: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. يقول الراوي: جلس وكان متكئا فقال: ألا وقول الزور أو شهادة الزور. قال الراوي: فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. ثم نرى أخلاقه من ناحية التحمل والصبر، ما مستوى تحمله وصبره، وكيف ينصح الآخرين بذلك. قام أعرابي فبال في المسجد فتناوله الناس، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه وهريقوا على بوله سجلا من ماء. ثم قال: إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. كان ذلك الأعرابي يذكر دوما رفق النبي صلى الله عليه وسلم هذا. أما اليوم فنرى أن الحكام المسلمين وحزب المشائخ أيضا أكثر الناس تعسيرا، فلا ييسرون في أي شيء صغيرا كان أم كبيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبة: إذا كنتم تريدون أن تعرفوا أنكم تحسنون أم تسيئون فانظروا ما رأي جاركم فيكم. ثم قال للمسؤولين: لن تعد أخلاقكم حسنة ما لم تحسبوا أنفسكم خدام القوم وتخدموا العامة بجميع قدراتكم. أين ترى هذه المعايير في القادة والمسؤولين؟ ويجب أن ينتبه إلى ذلك المسؤولون في الجماعة أيضا. ثم حين نال النبي صلى الله عليه وسلم القوة كلها وفتحت الجزيرة العربية، فكيف أبدى نموذجه؟ أبدى نموذج أخلاقه العالية في مناسبة فتح مكة، بحيث عفى عن الأعداء الذين كانوا يسعون لقتله وكانوا قد آذوه باستمرار، وهذا العفو نفسه أدى إلى إسلام الكثيرين. قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة وهو يتحدث عن مستوى النبي صلى الله عليه وسلم الأعلى في مكارم الأخلاق: يخاطب الله جل شأنه نبينا صلى الله عليه وسلم بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. ومعنى هذه الآية طبقا للشرح المذكور: إنك مستوعب لجميع أقسام الأخلاق من سخاء وشجاعة وعدل ورحمة وإحسان وصدق، أي تتحمل بكل همة كل شيء. وهذه الهمة أيضا موجودة في شخصه صلى الله عليه وسلم وما شاكلها. وباختصار فإن جميع القوى الطبيعية الموجودة في الإنسان مثل الحشمة والحياء والأمانة والمروءة والغيرة والاستقامة والعفة والزهد والعدل والمواساة والشجاعة والجود والعفو والصبر والإحسان والصدق والوفاء وما شابهها من الحالات الطبيعية، إذا أظهرها الإنسان في أوقاتها ومواضعها الملائمة بأعمال الفكر وإيماء العقل، كانت كلها أخلاقا. إنها
في الأصل حالات الإنسان الطبيعية وغرائزه، وإنما تسمى أخلاقا عندما يتصرف فيها بالإرادة حسب اقتضاء الزمان والمكان. هذا المقتبس من كتاب سيدنا أحمد فلسفة تعاليم الإسلام. يواصل حضرته يقول: وليس كالعادة، بل يستخدم كل خلق بحيث تظهر له نتائج حسنة. ففي بعض الأحيان يضطر المرء لعقاب أحد، ويكون الهدف أن تظهر نتائج حسنة. يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر الحالات المختلفة لإظهار الأخلاق العالية بأن الأخلاق العالية إنما تظهر في حالتين: في حالة الابتلاء والعسر، وفي حالة السعة والنعمة. فالذي يظهر نموذج الصبر في الابتلاء والعسر ويسعى لنيل رضا الله تعالى فهو يملك أخلاقا عالية. كذلك الذي في حالة النعمة يبدي التواضع ويقيم العدل يمكن أن يسمى ذا أخلاق عالية. كلا هاتين الحالتين ظهرتا بجلاء في ذات نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، كما ذكرت آنفة أنه صلى الله عليه وسلم كيف عفى عن أعدائه الذين كانوا يسعون لقتله. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام: تظهر أخلاق المرء حقا في حالتين: حالة الابتلاء وحالة الإنعام. لو عاش المرء في حال واحدة لم تعرف أخلاقه حقا، ولأن نبينا صلى الله عليه وسلم جاء ليتمم مكارم الأخلاق، فلذلك كان جزء من حياته مكيا والجزء الآخر مدنيا. لقد صبر على أشد الأذى على أيدي الأعداء في مكة، ومع أنهم عاملوه بمنتهى القسوة إلا أنه تحلى بالحلم والصبر، غير مقصر في تبليغ الرسالة التي أتى بها من عند الله تعالى. ثم لما نال الغلبة في حياته المدنية، أي بالمدينة المنورة، وأوتي إليه بأولئك الأعداء أسرى، فإنه عفى عن أكثرهم ولم ينتقم منهم رغم قدرته على الانتقام. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يتابع موضوع أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم: يجب أن تسمعوا لما أقول بإصغاء. لقد رأيت أكثر الناس ودرست أحوالهم بإمعان النظر، فوجدت أن منهم من يكون سخيا لكنه يكون عصبيا وسريع الغضب، أي أن هؤلاء يعطون الناس بسخاء ولكنهم شديدو الغضب، يسخطون على كل صغيرة وكبيرة، وإذا غضبوا منوا على من أحسن إليهم. ومنهم من يكون حليما لكنه يكون بخيلا. ومنهم من يغضب فيضرب الآخر بالعصا ويجرحه لكنه غير متواضع ولا منكسر. ومنهم من هو متواضع جدا لكنه ليس شجاعا، أي هو متواضع ولكنه تنقصه الشجاعة فيجبن عند أدنى ابتلاء. لا شك أن كل إنسان
لا يكون جامعا للصفات كلها، لكن لا يكون محروما من كلها كلية أيضا. ثم يتحدث عليه السلام عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: إن نبينا صلى الله عليه وسلم هو أكمل نموذج في جميع الأخلاق الفاضلة، ومن أجل ذلك قال الله تعالى فيه: وإنك لعلى خلق عظيم. فقد تحلى صلى الله عليه وسلم بالأخلاق في زمن الشدائد، فصبر صبر حير العالم، ولما نال الحكم على العرب كلهم عفى عن كل أولئك الذين ظلموه. فهي المعايير الحقيقية للأخلاق التي يجب على المسلم الحقيقي المؤمن بالنبي صلى الله عليه وسلم حقا أن يضعه في الحسبان دائما، وأن يتحلى بها دوما. لقد أرشدنا إلى ذلك المسيح الموعود عليه السلام. كيف؟ يقول حضرته عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذه الأخلاق الفاضلة أسرت الناس في حبه وأرت معجزة. ثم يقول لنا المسيح الموعود عليه السلام: لو حسنتم أخلاقكم متأسين بهذه السنة النبوية وتحليتم بكل خلق في محله المناسب لصرتم من الذين يرون المعجزات. الخوارق يقلل من شأنها الناس بتقديم شتى الأعذار ويحاولون التهرب من تصديقها، ولكن تحلي المرء بالأخلاق الفاضلة كرامة لا يمكن أن يطعن فيها أحد. ومن أجل ذلك فإن أكبر وأقوى إعجاز أعطاه نبينا صلى الله عليه وسلم هو إعجاز الأخلاق، كما قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. لا شك أن خوارق النبي صلى الله عليه وسلم بكل أنواعها هي الأقوى ثبوتا ودليلا في معجزات كل الأنبياء عليهم السلام، إلا أن معجزة أخلاقه صلى الله عليه وسلم هي في المقام الأول، بحيث ولن يقدم تاريخ العالم نظيرا لها. ويقول عليه السلام: أرى أن الذي يقلع عن أخلاقه السيئة وعاداته الذميمة ويتحلى بالخصائص الحسنة فهذه كرامة له. إنها لكرامة عظيمة جدا لو تخليتم عن الرذائل وتحليتم بالحسنات. فمثلا إذا كنت عصبيا سريع الغضب وتركت هذه العادة القبيحة وتحليت بالحلم والعفو، أو إذا تحليت بالسخاء بدلا من البخل، أو تخلقت بخلق المواساة مكان الحسد، فلا شك أنها كرامة منك. أي إذا كان المرء قاسي الطبع عصبيا فترك هذه العادات المذمومة واتصف بصفات اللين والرفق والعفو، أو ترك البخل وصار سخيا وتحلى بالمواساة بدلا من أن يحسد الناس ويمسك يده عند الإنفاق عليهم، فلو قام بهذا التغيير الطيب فهذه كرامة منه وسوف تظهر نتائجها. كذلك لو ترك المرء العجب والاعتداد بالنفس وتحلى بالتواضع والحلم فهذه أيضا كرامة منه. أي لو تركت مدح نفسك أو لم ترغب في مدح الناس لك وتواضعت لكان هذا كرامة منك.
ثم يقول حضرته: فمن منكم لا يريد أن يكون من أهل الكرامات؟ اعلم أن كل واحد يريد ذلك. إن هذه كرامة دائمة وحية، على المرء أن يصلح أخلاقه، لأن هذه الكرامة لا يزول أثرها أبدا، بل نفعها طويل المدى. على المؤمن أن يصير صاحب كرامة عند الخلق والخالق. لقد كان هناك كثير من الفساق المستهترين الذين لم يقتنعوا برؤية آيات خارقة، لكنهم لم يجدوا مناصا عند رؤية الأخلاق الفاضلة من الخضوع والإقرار والاقتناع. ستجدون في سوانح كثير من الناس أنهم لم يدخلوا في دين الحق إلا برؤية الكرامات الأخلاقية. لا شك أن أهل الدنيا أيضا يتخلقون في ظاهر الأمر، ولكن ما يسمونه أخلاقا إنما هو رياء على العموم، إذ يتظاهرون بالصلاح، أي يتظاهرون بالأخلاق لجلب منافع شخصية ويبدون خلاف ما تكن صدورهم، أو يتظاهرون أمام مسؤول كبير أو شخص ثري بأخلاق حسنة. والحق أن هذه مداهنة، أي يفعلون ذلك ضعفا أو خوفا أو جبنا منهم، وهذا ليس من تعاليم الإسلام في شيء، لأن هذه ليست أخلاق الإسلام الحقيقية، إنما الخلق السامي أن يكون كل شيء من القلب، فإذا كان مواسيا مثلا فيجب أن تكون مواساته نابعة من القلب. يبين المسيح الموعود عليه السلام هذا الأمر أكثر فيقول: الأخلاق نوعان: أخلاق يتخلق بها المثقفون بالثقافة الجديدة في هذه الأيام، فإنهم حين يلاقون أحدا يلاقونه مداهنين ومتملقين، في حين تكون قلوبهم مليئة بالنفاق والحقد. هذه الأخلاق هي خلاف ما يعلمه القرآن الكريم. والنوع الآخر من الأخلاق أن يواسي المرء غير مواساة الله بأمر الله تعالى، أي يواسي المرء غير مواساة صادقة بدون أي نفاق في قلبه وبدون أن يلجأ إلى المداهنة والتملق وغيره، وذلك كما قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. فهذه هي الطرق الكاملة للأخلاق، أي اعدلوا وأنصفوا وبينوا الحقيقة كما هي. ثم هناك حالات تتطلب الإحسان من المرء، وعندها أحسنوا، ثم تقدموا خطوة أخرى وعاملوا الناس بأخلاق تعامل بها الأم ولدها، أو يعامل بها القريب أقرب أقاربه. يقول حضرة المسيح الموعود عليه السلام: هذه هي الطريقة الكاملة، وكل طريقة كاملة وهداية كاملة توجد في كلام الله تعالى، ومن أعرض عنه لم يجدها في مكان آخر. إن التعاليم الحسنة يتوقف تأثيرها على طهارة القلب. لو نظرتم بتعمق في الأحوال الذين هم بعيدون عن ذلك لوجدتم فيهم الرجس، فالأمر يتطلب طهارة القلب والخضوع لرضا الله تعالى والعمل بأحكامه. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام: الحياة لا ضمان لها، فتقدموا في مجال الصلاة والصدق والصفاء، أي ارفعوا مستوى عباداتكم وصدقكم وكونوا صادقين في كل شيء. يسأل البعض ما هي الحسنات، ويظن البعض أن الصلوات والعبادات بأشكاله فقط هي الحسنات، أو إذا تخلقوا بأخلاق عادية ظنوا أنهم قد عملوا حسنات كبيرة، وهم لا يبالون بأخلاق أساسية كثيرة أخرى. يبين المسيح الموعود عليه السلام هذا الأمر ويقول: الأخلاق مفتاح الحسنات الأخرى، إن الذين لا يصلحون أخلاقهم يصبحون عديمي الخير تدريجيا. إن مذهبي هو أن كل شيء في الدنيا نافع، حتى السم والنجاسة نافعان، والأستراكينيا أيضا نافع حيث
يترك أضراره الطيب على الأعصاب، ولكن الذي لا يجعل نفسه نافعا للناس متخلقا بأخلاق فاضلة فلا يصلح لشيء مطلقا. فحضرته يقول يمكن أن ينفع السم وكذلك النجاسة أيضا، لكن الإنسان الذي لا يتخلق بالأخلاق الفاضلة ولا ينفع الناس فلا جدوى منه، إنما ينفع المرء إذا كان ذا خلق سام. ثم يقول حضرته ويصبح هذا أسوأ من الحيوان الميت، ذلك أن جلد الحيوان الميت وعظامه تنفع، أما هذا فلا ينفع جلده شيئا. ففي هذا المقام يصبح هذا مصداقا لقوله تعالى بل هم أضل، أي يصبح من أحط الأشياء شأنا. فاعلموا أن إصلاح الأخلاق ضروري جدا، لأن أم الحسنات إنما هي الأخلاق، أي إذا تحليتم بالأخلاق وفقتم للحسنات الأخرى. ثم يبين المسيح الموعود عليه السلام كيف تظهر أخلاق المرء في معاملاته اليومية، فيقول من عادة بعض الناس أنهم يستاءون من رؤية السائل، وإذا كان فيهم شيء من عرق المشيخة فيشرعون في شرح مسائل السؤال له، أي إذا جاءهم سائل فبدلا من أن يعطوه شيء يبدأون بشرح مسائل السؤال من ناحية العلمية، ويرعبونه بمشيختهم وينهرونه أيضا في بعض الأحيان. من المؤسف حقا أن هؤلاء لا يملكون عقلا ولا قوة على التفكير التي يعطاها شخص طيب القلب وسليم الفطرة. لا يفكرون أنه إذا سأل السائل وكان سليما معافا فذنبه عليه، فإذا كان لديكم شيء له فاعطوه. إذ لا يعد إثما إعطاؤه شيء، بل قد وردت في الحديث كلمات لو أتاك راكبة، أي يجب أن تعطي السائل شيئا وأن أتى راكبا مطية. وورد في القرآن الكريم وأما السائل فلا تنهر، ولم يصرح في ذلك تحديد سائل يجب نهره وآخر يجب أن لا ينهر. فاعلموا أنه ينبغي أن لا تنهر السائل، لأن ذلك يؤدي إلى سوء الخلق، والخلق يقتضي ألا يسخط المرء على السائل بسرعة، بل يريد الشيطان أن يحرم المرء من الحسن بهذه الطريقة ويورثه السيئة. ثم قال حضرته تأملوا أن حسنة تنتج حسنة أخرى، كذلك سيئة تؤدي إلى سيئة أخرى، فكلما يجذب شيئا آخر كذلك وضع الله مثل هذا التجاذب في الأعمال أيضا. فإذا عاملت السائل باللطف وبالتالي تصدقت صدقة أخلاقية لو وفقت لكسب حسنة أخرى أيضا، بحيث تعطي السائل شيئا بعد زوال الانقباض، أي سيزول الانقباض من القلب ويوفق الإنسان لكسب حسنات أخرى، وهكذا سيعطي للسائل شيئا أيضا. هذا المقتبس من جريدة الحكم. يثار عموما سؤال في مجتمعنا عن كيفية احترام الوالدين إن لم يكونا أحمديين، ولا سيما إذا كانا يعارضان. لاحظ كيف أقام حضرته عليه السلام احترامهما. لقد وجه حضرته النصيحة للشيخ عبد الرحمن القادياني بخصوص والديه، فقال عليك أن تدعو له، وينبغي جبر قلب الوالدين جهد المستطاع، وتقنعه بصدق الإسلام بضرب أمثلة عليا للأخلاق الفاضلة، وبأسوتك الحسنة ب1000 ضعف من ذي قبل، لأنهما لم يكونا مسلمين، فأمره بإظهار نموذج حسن حتى يقتنع بصدق الإسلام. ثم يواصل حضرته يقول إن نموذج الأخلاق معجزة لا تضاهيها معجزات أخرى. إن معيار الإسلام الحقيقي هو أن يرتقي الإنسان إلى أعلى مدارج الأخلاق الفاضلة ويصبح شخصا مميزا، لعل الله يلقي في قلبهم حب الإسلام بواسطتك. الإسلام لا يمنع من خدمة الوالدين، فيجب طاعتهم الكاملة في الأمور الدنيوية التي لا تخل بالدين، فاخدمهما قلبا وقالبا. إن الأخلاق تفرق بين الإنسان والحيوان. لقد بين حضرته عليه السلام مرة هذا الموضوع فقال: أولا، الدابة لا تستطيع التمييز بين الكيفية والكمية، وتأكل ما تجد وبقدر ما تجد، كما يأكل الكلب الذي
يكثر حتى يتقيأ أخيرا. أي ما هي الكيفية التي يجب أن تكون للطعام، وكيف ينبغي أن تكون حالته، وما هي الكمية المطلوبة منه. كل ذلك لا يستطيع الحيوان التمييز فيها. وضرب هنا مثال الكلب، لأنه لا يعرف كم ينبغي أن يأكل، بل يسرع بالأكل ويستمر فيه إلى أن يتقيأ. ولقد رأينا الحالة نفسها عند بعض الناس، إذ لا تنتهي مطامعهم فتستمر محاولاتهم لأكل الأطعمة أو أموال الناس بطرق مشروعة وغير مشروعة. طيب، يواصل حضرته عليه السلام ويقول: ثانيا، الحيوان لا يفرق بين الحلال والحرام. أي كان الأول هو أن هؤلاء لا يعرفون كيف ينبغي أن تكون حالتهم وماذا تقول الروحانية، وإلى أي مدى تسمح لهم بكسب العيش وأكله بطرق مشروعة. فلا يقتصر الأمر على ملء الجيوب والخزينة، بل ينبغي أن يكون لها حد وقدر مقدور. يواصل حضرته ويقول: والأمر الثاني هو الحيوان لا يفرق بين الحلال والحرام، كما لا يفرق الثور أنها مزرعة الجار التي لا يجوز أن ترعى فيها. كذلك لا ينتبه إلى أي أمر يتعلق بالأكل. قال حضرته: إن الذين ينقضون المبادئ الأخلاقية ولا يعيرون لها اهتماما كأنهم ليسوا أناسا. أما ما يتعلق بالطهارة والنجاسة فإن العرب كانوا يأكلون ميتة أيضا. بعد ذلك ضرب حضرته عليه السلام مثال من يأكلون ميتة في هذا العصر أيضا، ثم يقول بأن هؤلاء الناس لا يترددون في أكل أموال الأيتام، كما لو وضع كلأ اليتيم أمام البقر لأكلته دون تردد. أي إذا وضع الكلأ أمام البقرة فإنها ستأكله، سواء تم إحضاره بطريقة مشروعة وغير مشروعة. وهذا هو حال أولئك الذين يأكلون أموال اليتامى بطرق مشروعة وغير مشروعة. قال حضرته واصل الحديث: كذلك الحال بالنسبة لهؤلاء الناس. أي هذا هو معنى قوله تعالى: والنار مثوى لهم. هذا في مقتبس جريدة الحكم. ثم يقول حضرته عليه السلام: هناك جانبان مهمان، أحدهما العظمة الإلهية فما يخالفها فهو يخالف الأخلاق، وثانيهما الشفقة على خلق الله، وما يخالف نوع الإنسان فهو يخالف الأخلاق أيضا. فإذا كان الناس لا يؤدون حقوق الله تعالى ولا يقيمون عظمته ولا يعبدونه ولا يسمعون لأوامره ولا يسعون لنيل رضاه، فهذا أيضا يخالف الأخلاق. وإذا كانوا لا يؤدون حقوق الناس ويأكلون أموال الناس بطرق غير مشروعة ويحاولون الإضرار بهم أو يعاملونهم بسوء الخلق بطرق أخرى، فإن ذلك يخالف الأخلاق أيضا. يواصل حضرته عليه السلام ويقول: مع الأسف قليل من يفكرون في هذه الأمور التي هي الهدف الأساس لحياة الإنسان. ثم هناك سيئة أخرى، وهي التكبر التي تحرم المرء من الحسنات بل تجعله مورد سخط الله تعالى. يقول حضرته عليه السلام: يقول الصوفية: إن في الإنسان جينات كثيرة للأخلاق الرذيلة. أي تكون في الإنسان جنيات، ليس جينات عفوا، بل جنيات، لأنهم يؤمنون بالجنة الصوفية. أي تكون في الإنسان جنيات كثيرة للأخلاق الهابطة السيئة، وعندما تبدأ بالخروج أي هذه الجنيات فإنها تستمر. والجن الأخير الذي يخرج من الإنسان هو التكبر، وإنه يظل فيه ولا يخرج إلا بفضل الله ومجاهدة الإنسان الحقة والأدعية. كثيرون يعدون أنفسهم متواضعين، لكن فيهم أيضا يكمن نوع من التكبر، لذا يجب اتقاء أدق أنواع التكبر. أحيانا ينشل هذا التكبر من الثروة، فالمتكبر الثري يرى الآخرين فقراء معدومين ويقول: من هذا الذي ينافسني؟ وأحيانا
يظهر التكبر بسبب العائلة والنسب، حيث يزعم المتكبر أن عائلته أكبر وفلان من عائلة صغيرة. وأحيانا يتولد التكبر من العلم أيضا، فحين ينطق أحدهم كلمة خاطئة فهذا يخطئه فورا ويثير الشغب فورا أن هذا لا يستطيع لفظ كلمة أو تلفظ كلمة واحدة صحيحة. باختصار، للتكبر أنواع كثيرة، وكلها تحرم الإنسان من الحسنات وتمنعه من نفع الناس، ويجب اجتناب كل هذه الأنواع. ثم يقول حضرته: لم يعطى أحد قوة أخلاقية إلا وقد وفق للحسنات الكثيرة، إن ترك الأخلاق هو السيئة والذنب. قال حضرته: من الإنسان يوفق للحسنات من خلال التزامه بالأخلاق، ولكنه إذا ترك الأخلاق فإن ذلك يتحول إلى السيئة والإثم، وهكذا يحرم من التوفيق لكسب الحسنات أيضا. يواصل حضرته عليه السلام ويقول: إن الذي يزني مثلا لا يدري كم يصاب زوج تلك المرأة من أذية شديدة بسبب ذلك، أي إن زني بامرأة متزوجة. فلو استطاع الزاني أن يدرك مدى هذه الأذية والمعاناة وكان في نصيبه مسحة من الأخلاق لما ارتكب هذه الفعلة الشنيعة. ولو علم هذا الإنسان الشقي كم تأتي هذه الفعلة الشنيعة بنتائج سيئة وخطيرة البشرية لم تنع من ارتكابها. ومن يسرق فإنه يسرق من بيت رجل فقير ومسكين، وإن مثل هذا الإنسان الشقي والظالم لا يترك حتى قوت ليلة لأصحاب البيت. ولقد لوحظ بوجه عام أنه يدمر ما ادخره صاحب البيت المسكين منذ عدة سنوات. يقول حضرته: فلو قدر هذه الظروف ولم يكن أعمى من حيث الأخلاق لما سرق. نقرأ في الجرائد أخبار القتل والهلاك الأليمة كل يوم بما فيها أن طفل كذا وكذا قتل نتيجة طمع القاتل في الحلي، أو قتلت سيدة في مكان كذا وكذا، وهلم جرا. فكروا الآن لو كانت الحالة الأخلاقية مستقيمة لما حلت مثل هذه المصائب. هذا المقتبس أيضا من جريدة الحكم. هل يمكن للإنسان أن لا يشعر بمعاناة أخيه الإنسان إن تعرض للمصائب؟ لا شك أن مثل هذه الحالة لا تنشأ إلا عند انعدام الأخلاق وفقدان الشعور وعدم خوف الله تعالى، وإلا فإن كان الإنسان يخاف الله تعالى أو يتحلى بالإنسانية فلا يقوم بمثل هذه الأفاعيل. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام ناصحا جماعته ويقول: الذي يري جاره أنه قد غير أخلاقه وصار إنسانا مختلفا تماما فكأنه يري كرامة، وسوف يكون لتغييره هذا تأثير طيب على جاره. يعترض الناس على جماعتنا قائلين إننا لا نرى أي تطور حققه أبناؤها، ويرموننا بالافتراء والغيظ والغضب، أي يتهموننا بأنواع التهم ويقولون أن فرد جماعتنا معتادون على الغيظ والغضب. يواصل حضرته ويقول: ألا يبعث ذلك جماعتي على الندم؟ فإنهم قد انضموا إليها باعتبارها جماعة صالحة، فالذين يقومون بهذه التصرفات غير اللائقة يجب أن يندموا عليه. شأن الابن الرشيد الذي يذيع سمعة والده الطيبة، لأن المبايع في حكم الإمر، أي أن الناس يتهمون المبايعين أنهم يفعلوا كذا وكذا، فعليكم أن لا تتحقق فيكم تهمهم أبدا. يتابع عليه السلام ويقول: الأب المادي يتسبب في إتيان الأولاد إلى الأرض وفي حياتهم الظاهرة، أما الأب الروحاني فيرفعهم إلى السماء ويرشدهم إلى مقامهم الحقيقي. فهل ترضون أن يشوه الابن سمعة أبيه ويذهب إلى المومسات ويلعب القمار ويشرب الخمر أو يتورط في غيرها من الأفعال القبيحة التي تسيء إلى أبيه؟ إني لا أعلم
أنه لا أحد يرضى بذلك، ولكن إذا ما ارتكب الابن السيء هذه المنكرات فلا بد أن يتحدث عنها الخلائق ويذكره الناس مع ذكر أبيه ويقولوا إن ابن فلان يرتكب هذه المنكرات. فالحق أن ذلك الابن الشرير هو الذي يلطخ سمعة أبيه. كذلك تماما إذا ما انضم أحد إلى هذه الجماعة ثم لا يبالي بعظمتها وكرامتها ويخالف تعاليمها فهو مؤاخذ عند الله تعالى، لأنه لا يلقي بنفسه فقط إلى التهلكة، بل يقدم للآخرين مثالا سيئا ويحرمهم السعادة والهداية. فلو رأى الناس نموذجا سيئا لابتعدوا عن الجماعة بدلا من أن يقتربوا منها، وبذلك يحرمون من سعادة الانضمام إليها. لذا فاستعينوا بالله ما استطعتم، واسعوا للتخلص من تقصيراتكم بكل ما أوتيتم من قوة وهمة، وحيثما عجزتم فارفعوا أيديكم بصدق ويقين، لأن الأيدي المرفوعة بخشوع وخضوع وبدافع الصدق واليقين لا ترجع خائبة. أقول هذا بناء على خبرتي، إن آلاف أدعية قد استجيبت ولا تزال تستجاب. من المؤكد أن الذي لا يجد في نفسه حماسا لمواساة بني جنسه فهو بخيل. فلو رأيت طريق صلاح وخير لصار من واجبي أن أنادي الناس إليه بصوت عال، بغض النظر عما إذا كان أحد يلبي ندائي أم لا. ثم يقول عليه السلام: لا تزول الغشاوة التي تغشى قلب الإنسان ما لم يقم بالمجاهدة والدعاء. قال الله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أي لا يرفع الله عن قوم أي نوع من الآفات والمصائب ما لم يسعوا لإزالتها. فما لم يرفعوا الهمم ولم يتشجعوا لذلك كيف يحصل التغيير؟ هذه سنة الله تعالى التي لا تتغير، كما قال: ولن تجد لسنة الله تبديلا. فسواء كان جماعتنا أو غيرها فليس بوسعهم تغيير أخلاقهم إلا أن يجاهدوا ويدعوا الله تعالى، وإلا فهذا أمر محال. ندعو الله تعالى أن يوفقنا لتحسين أخلاقنا في كل مناسبة ومكان وفي كل الأحوال، متأسين بأسوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن لا يكون علو مستوى أخلاقنا للرياء بل لنيل رضا الله تعالى، وأن تتولد في قلوبنا مواساة حقيقية لخلق الله ويرتفع معيار تقوانا. لقد آمنا بإمام الزمان، فينبغي أن يكون محور تفكيرنا دائما أن لا يصدر منا عمل يسيء إلى سمعة الإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم والمسيح الموعود عليه السلام، بل نكون سببا لنشر تعليم الإسلام الجميل ونؤثر في العالم. وفوق ذلك يجب أن نسعى دائما لرفع مستوى أخلاقنا، ونستعين بالله تعالى دائما، داعين الله سبحانه وتعالى وخاشعين له. بعد الصلاتين سأصلي صلاة الغائب على المرحوم شيخ عبد المجيد بن شيخ عبد الحميد الساكن في منطقة ديفنس سوسايتي في كراتشي،
الذي توفي في 15 من فبراير 2018 ميلادي عن عمر يناهز 88 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت الأحمدية عائلة المرحوم بواسطة جده شيخ نور أحمد من سكان مدينة جالندر، الذي ذكره المسيح الموعود عليه السلام في كتابه عاقبة آتم ضمن قائمة أصحابه 313، وأورد اسمه في القائمة تحت رقم 242، وكتب: شيخ نور الدين أحمد من مدينة جالندر، ويسكن حاليا في مدينة مومباسا. ولد المرحوم شيخ عبد المجيد في مدينة جالندر عام 1929، ونال شهادة البكالوريا من كلية تعليم الإسلام بقديان، ثم التحق بالكلية الحكومة بلاهور نجح الماجستير في الهندسة الكيميائية حائزا المرتبة الأولى، ثم جاء إلى بريطانيا ودرس في جامعة سري هندسة استخلاص المعادن سنة 51 إلى 53، ثم خدم الجماعة في كراتشي في مناصب مختلفة، منها سكرتير العقارات ورئيس لجنة المساعدات ورئيس الجماعة المحلية. كذلك خدم نائبا لأمير الجماعة في كراتشي، وكان عضوا في مجلس التحريك الجديد المركزي. وله ابنة اسمها السيدة سلمى طارق زوجة السيد طارق سجاد، وحفيدان وحفيدة. يقول حفيد المرحوم: بسبب عيشه في قديان منذ الصغر في صحبة الصالحين كانت له علاقة خاصة بالله تعالى. كان يقول أن امتحان الإنجليزية في امتحانات الثانوية لم يكن على ما يرام. بعد الامتحان كان المرحوم قادما من المسجد، إذ لقيه في الطريق منى الشير علي وسأله عن الامتحان، فقال إن امتحان الإنجليزية لم يكن على ما يرام. رفع المولى الشير علي يده في الحال ودعا له، ثم قال له مبشرا بأنك ستنجح. وقال المرحوم بعد ذلك بأن الله تعالى استجاب دعاءه على أحسن وجه، لدرجة ضللت أجتاز امتحان بعد امتحان. لقد مر المرحوم بظروف العسر واليسر بعد عودته من بريطانيا، وتولى وظائف مختلفة وعزل منها إما بسبب المعارضة لكونه أحمديا أو نتيجة تصرفات غير لائقة للمسؤولين فوقه. وفي نهاية المطاف بدأ التجارة، وعهد أنه سيحتفظ بنظر يسير من المال لنفقاته المنزلية، وسيقدم كل ما تبقى منه للجماعة. وبفضل الله تعالى وبعهده هذا مدى حياته قام بالتجارة وقام مصانع وأنفق في سبيل الجماعة بغير عد وحساب مما كانت تأتيه من المنافع، وظل يدفع التبرعات للجماعة دائما. عندما أطلق الخليفة الرابع رحمه الله تعالى قناة MTA، دفع المرحوم 10 ملايين روبية فورا في هذا المشروع. كذلك كان هناك مشروع بناء المسجد في روسيا قيد الدراسة، فجاء وفد الأحمديين من روسيا لزيارة الخليفة الرابع رحمه الله والبحث في الموضوع. كان الحديث ما زال جاريا حول هذا الموضوع، وأخبر السكرتير الخاص المرحوم عما يدور من الحديث، فتبرع بغير طلب مبلغا كبيرا جدا في هذا المشروع. ثم أخبر السكرتير الخاص سيدنا الخليفة الرابع أن الشيخ عبد المجيد المحترم قد تبرع بهذا المبلغ الكبير من المسجد في روسيا، وذلك دون أن يطلب منه. فأشاد الخليفة رحمه الله كثيرا بتضحيته هذه مظهر سروره البالغ. يقول داعية الجماعة في كراتشي: عندما وقع حادث في مسجد دار الذكر في لاهور في 28 من شهر أيار أو مايو 2010، ذهبت ذات يوم إلى المكتب ورأيت سكرتير المال يكتب وصلا لتبرع ويضع صفرا بعد صفر، فسألته مستغربا: هل تفعل ذلك بالخطأ؟ قال: لا، بل الشيخ عبد المجيد قد تبرع في مشروع سيدنا بلال
ب10 ملايين روبية. كذلك قدم مبالغ باهظة في مشروع نشر القرآن الكريم هذا، وكانت هناك مشاريع كثيرة جارية في جماعتنا بكراتشي، وتبرع فيها المرحوم بكل سخاء. ومن جانب آخر عاش بنفسه عيشا بسيطا جدا، لدرجة ما كان لأحد أن يعرف من أسلوب حياته أنه يملك مصنعين وأنه رجل ثري جدا عفوا، لأنه كان يقدم الأموال كلها بعد توفير مبلغ زهيد لنفقات بيته. وفي الفترة الأخيرة من حياته أوصى أن تكون عقلته ملك الجماعة. ندعو الله تعالى أن يتغمده بواسع رحمته ويرفع درجاته ويلهم ابنته وحفيدته عفوا وحفيديه وحفيدته الصبر والسلوان، ويوفقهم جميعا للتأسي بأسوته. وسأصلي عليه صلاة الغائب بعد الجمع بين الصلاتين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله